أسعد الله جميع أوقاتكم أعضائنا الكرام مع التحليل المستمر للتحليلات الفنية وأهم الأخبار. بداية ننوه بأن نعتذر عن تقديم الأخبار من الزميلة وسام بسبب وفاة والدها المغفور له بإذن الله تعالى. بشكل سريع نوجز بعض الأخبار المهمة خلال الأسبوع القادم. هناك أخبار قوية جدا، خطابات لليورو على لمحافظ بنك إنجلترا جاردن لليورو. هناك خطابات أيضا قوية للباوند لمحافظ البنك أيضا البريطاني. وبعض الأخبار المهمة للدولار الأمريكي وبعضها للأسترالي. المتوقع بيشهد أنه خلال الأسبوع القادم يكون هناك قوة لبعض العملات بعد تأثيرها بشكل قوي خلال الأسبوع الماضي. بالنسبة لاندكس الدولار زي ما احنا شايفين حققنا الهدفين وكسر ايضا منطقة القوية، وصل تقريبا الى منطقة الارتداد الاقوى بالنسبة اللي هو اندكس الدولار. منطقة 113.40 تعتبر منطقة مقاومة قوية جدا على المستوى الشهري من عام 2001 تقريبا لم يصل هذه المنطقة، فالمتوقع ان تكون منطقة قوية جدا خلال الاسبوع الماضي وارتدادها بشكل قوي وملحوظ للمستويات الثانية مرة اخرى، واحتمالية استمرارية الهبوط أكثر من ذلك عن الهدفين المقترحات. بالنسبة للذهب ما زالت فرص البيع قائمة حتى هذه اللحظة. احنا حققنا الهدف الأول وما زالت أيضا الفرص قائمة للبيع لتحقيق الهدف اللي مرجو، وهي منطقة 1612 تقريبا ومنطقة 1588 بشكل عام. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 1685 واستقرار أعلى منها فيلغى سيناريو الهبوط وبداية الصعود بإذن الله تعالى، تحقيق مستويات 1700 ومستويات 1725. بالنسبة للباوند دولار حققنا جميع الأهداف المقترحة خلال الأسبوع الماضي وكسرها أيضا. كان المتوقع من 1.1200 تقريبا يكون هناك ارتداد، لكن كسر منطقة 1200 ووصل إلى مستويات 1.0890 زي ما احنا شايفين. خلال الأسبوع الحالي تعتبر مناطق شراء جيدة من المستويات الحالية مباشرة حتى مستويات 1.0730 تقريبا، وهي تعتبر المنطقة الأقوى على الباوند، ومنها نستهدف مستويات 1.1060 ومستويات 1.1240. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 1.0730 واستقرار أسفل منها فنتحدث عن عمليات بيع نستهدف فيها مستويات 1.0500. بالنسبة لليورو دولار أيضا حققنا جميع الأهداف المقترحة خلال الأسبوع الماضي، وكان الهدف الأقوى بالنسبة لنا اللي هي مستويات 0.9720 وصلها بالتأكيد. خلال هذا الأسبوع تعتبر منطقة شراء جيدة مباشرة من المستويات الحالية نستهدف فيها مستويات 0.9790 ومستويات 0.9900. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 0.9720 واستقرار أسفل منها فهي تعتبر مناطق بيع نستهدف فيها مستويات 0.9500. بالنسبة للدولار ين حققنا الهدف الأول والثاني المقترحات خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة بيع جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات 144.20، منها نستهدف مستويات 142 ومستويات 141 ومستويات 140.50. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 144.20 واستقرار أعلى منها فنتحدث عن عمليات شراء نستهدف فيها مستويات 145.50 والهدف الأقوى بالنسبة للين وهي مستويات 147.70.
بالنسبة للدولار كندي حققنا جميع الأهداف المقترحة خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة بيع جيدة مباشرة من المستويات الحالية، نستهدف فيها مستويات 1.3450 ومستويات 1.3400. لكن السيناريو البديل في حال كسر المنطقة الحالية وهي تعتبر منطقة 1.3600 واستقرار أعلى منها، فنتحدث عن عمليات شراء نستهدف فيها مستويات 1.3700 ومستويات 1.3800. بالنسبة للدولار فرنك أيضا حققنا جميع الأهداف المقترحة خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة بيع جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات 0.9880، منها نستهدف مستويات 0.9750 ومستويات 0.9680. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 0.9880 واستقرار أعلى منها، فنتحدث عن عمليات شراء طبعا نستهدف فيها مستويات الواحد صحيح. بالنسبة للأسترالي دولار حققنا أيضا الهدف الأول المقترح خلال الأسبوع الماضي واقتربنا من الهدف الثاني. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة شراء جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات 0.65 ومنها أو 6500، ومنها نستهدف مستويات 0.6600 ومستويات 0.6680. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 0.6500 واستقرار أسفل منها، فنتحدث عن عمليات بيع مباشرة نستهدف فيها مستويات 0.6400. بالنسبة للنيوزيلندي دولار حققنا جميع الأهداف المقترحة خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة شراء جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات 0.5700، منها نستهدف مستويات 0.5820 ومستويات 0.5900. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 0.5700 واستقرار أسفل منها، فنتحدث عن عمليات بيع نستهدف فيها مستويات 0.5600. بالنسبة للباوند ين حققنا الهدف الأول المقترح خلال الأسبوع الماضي، وشهدنا بعد ذلك هبوط قوي جدا كسر منطقة الدخول وحقق الهدف البديل، وكان هناك هبوط قوي جدا بالنسبة للباوند ين، وصل إلى مستويات قوية جدا لم يصلها قبل فترة طويلة جدا. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة شراء جيدة من المستويات الحالية نستهدف فيها مستويات 157.80 ومستويات 159.80. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 155.50 والاستقرار أسفل منها، فنتحدث عن عمليات بيع مباشرة نستهدف فيها مستويات 154 ومستويات 150. بالنسبة لليورو ين حققنا الهدف البديل المقترح خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة شراء جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات 138، منها نستهدف مستويات 139.70 ومستويات 141.20. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 138 والاستقرار أسفل منها، فنتحدث عن عمليات بيع نستهدف فيها مستويات 136. بالنسبة لليورو استرالي ما زلنا في منطقة الشراء المقترح خلال الأسبوع الماضي، منها نستهدف مستويات 1.4930 ومستويات 1.5050. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 1.4880 واستقرار أسفل منها، فنتحدث عن عمليات بيع نستهدف فيها مستويات 1.4700. واخيرا بالنسبه للنفط حققنا جميع الاهداف المقترحه خلال الاسبوع الماضي. في هذا الاسبوع تعتبر مناطق شراء جيده من المستويات الحاليه حتى مستويات 76، منها نستهدف مستويات 80 ومستويات 84. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقه 76 واستقرار اسفل منها، فنتحدث عن عمليات بيع مباشرة نستهدف فيها مستويات 74 ومستويات 72. بهيك بنكون أنجزنا جميع التحليلات الفنية لهذا الأسبوع. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.